السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم صفقات النادي الإفريقي خويا. باهي، ميركاتو النادي الإفريقي. نبدوها ميركاتو الصيفي خويا. أكبوزو قعدنا نتفاوضوا معاه 3 شهور وفي الآخر مشى لقطر. باهي. سنانا كان ينجم يقعد معانا ويكون حل من الحلول مع شوات. جاوه زوز عروض، عرض السعودية كان أقوى وعرض من قطر كان أقل. السيد فرض رايو وخرج لقطر. باهي، كيفاش؟ علاش؟ ما فهمناش. ترجع لي بسام صرارفي اللي إلى حد هذه الساعة تحت الصفر. ما رينا حتى شيء منه. السيد صفر إضافة وما عنده ما يضيف. ثم ناس اي فات خويا فات، مرجع على عامين وياخذ 27 مليون تاع شنو؟ الشريمي تأهل 4 جولات ولا 5 جولات قبل ما يوفى عليه. باهي، شكون اخر؟ سيدو خان. سيدو خان الى حد هذه الساعة مازلنا ما شفنا شيء كالعادة. وقتاش باش نشوفو؟ الله اعلم. كيفاه جا وعلاش جا؟ الله اعلم. أسامة بوقرة البارح إصابة عضلية خويا، إن شاء الله يقدم الإضافة، إن شاء الله يقدم الإضافة. شكون آخر؟ عندك شوات الوحيد presque نجح إلى حد هذه اللحظة، وعندك حسام حسن 6 شهور إصابة، وبن علي كور معك زوز أطراح في l'aller وتوا رجع من إصابة والحمد لله، وإن شاء الله ربي يبقى عليه الستر، إن شاء الله يقدم الإضافة. سهيلي يروح البارح، نقطة تطرح أكثر من سؤال. روح من جرجيس، من جربة تونس، سامحني، وانت عندك match contre جرجيس تمشي 600 كيلومتر بالكار. ايه، تو نرجعوا للموضوع هذا، مش وقت. كملوا في موضوع الانتدابات. دراجر تفاهمت معاه، هبطت ال contrat نتاعو في وسائل التواصل الاجتماعي. على فكرة الانتدابات الكل معروفة عند الجمهور قبل ما تصير وقبل ما يتم الإعلان عنها. موجودة المواضيع هذه في الميديا وقاعدة تتحكي واحنا مانيش فاهمين والو. به، اللي صار مع دراجر حبينا نصلحوه، صلحناه بغلطة أخرى مع بابيت. ما ثماش حتى شيء professionnel في الصفقة. السيد جاء عمل test médical نجح فيه ومازال ما صححش. علاش؟ شنو اللي صاير خويا؟ ما فهمتكمش شنو تحبوا تعملوا بالضبط يا صديقي، يا مهدي ميلاد، يا فلان، يا محسن ترابلسي. جيبوا ناس تفهم خويا في المواضيع هذيا واخطونا من الزيت واخطونا من تصحيح الراس. راك مش تهزوا الجمعية الهاوية راهو. خلونا خويا، مادام النتائج الرياضية ماشية وجونا أحلى جو، علاش قاعد تعكروا فينا وعلاش تخلوا فينا ندخلوا في حيط وندخلوا في بعضنا وكا شلايك نتاع اللايفوات اللي يحبوا يركبوا على الحدث؟ خاطرهم برشا خويا، يعني كل مرة طالعين live أو صار ما صار، شوي كواليس وهاو فلان وهاو فلتين وما ندري شنو. ياخذونا من حصرياتكم واخذونا من الهم نتاعكم، راكم مرضتونا. سايبونا خويا، عباد ولات تبيع في رواحها على ticket. سايبونا، يا تعطيه ticket بلاش ما كانش يحل بيك live ويبدا نهار كامل هاو مهدي ميلاد هاو محسن ترابلسي وما ندري شنو. انا توا نحكي في وقايع قاعدة صايرة، نحكي في وقايع قاعدة صايرة ونحبوا نفهموا شنو الحكاية. علاش اخبار النادي الافريقي ديما في الميديا؟ علاش السور ديما واطي؟ طريقة التعامل مع الصفقات يطرح أكثر من سؤال. ماناش جمعية راهو division 4، رانا professionnels خويا واسمنا النادي الافريقي، واللي باش يخدم في النادي الافريقي يكون قد المسؤولية يا ربي معاه. ان شاء الله message ي يوصل، ان شاء الله العباد تفهم ال message. السلام عليكم.